عزيزي المشاهد، لا تصدق كل هذه الأقاويل. نعم فعلا، إنها أكلة الملوك التي تنتج المادة التي تحمي مسننات المحركات في الجسد. سلام شيرات، كيراكم؟ ان شاء الله كتكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم خواتاتي كما عودتكم كل مره نجيب لكم حاجه جديده مع وهرانيه في سويسرا. اليوم جيتكم بوصفه شابه بزاف، وهي وصفه فطائر تركيه بالجبن الابيض. الفطائر التركيه خواتاتي تنمولي شابه بزاف وذقتها بزاف، تنمولي عجبتني وتجي سهله وخفيفه وتنتكل في كل وقت. يعني خدا تاكلي مع العشيه. هنا تركيا جارتي دائما على 5 6 تاع العشيه طيبهم وتاكلهم، والله روعه مع الاتاي تاعهم. ما عندي ما نقولكم، كل هذه الخطره نشارك معكم الوصفه تاع الفطائر التركيه. كما راكم تشوفوا خواتاتي مكونات بسيطه وباللي موجوده بكل بيت. هايله. عندي فرينه عادي، شويه فرينه، شويه ملح، شويه مدافي. هذا مكان هذه هي العجينه تاعنا. اما فيما يخص الحشو، عندي خواتاتي هنايا معدنوس عادي، معدنوس كما راكم تشوفوا راني مقطعاتها هكا شرائح صغيره هكا، قطع صغيره. وعندي هنايا الجبن الابيض انا اختاريت هذا الجبن الماعز. تالمو اللي عنده واحد الطعم روعه شابه بزاف. تنجموا ديروا تاع البقري تاني شباب، بصح من الاحسن ننصحكم بهذا الابيض. كما نقولوا حنايا تاع الماعز، عنده طعم شباب بزاف. وكما راكم كاتبين لك هنا سالز يعني الملح، صاز ليك يعني طعم مالح كما نقولوا حنايا. هذه شتاه على من محل ليدل كما راكم تشوفوا هنايا. هنا جارتي هي اللي قالت لي عليها التركيه، قالت لي هنا روحي من ليدل اشري منه. هذا يجي مالح، فرماج بيض يجي مالح، يجي شباب بزاف. المهم خواتاتي نبدو بطريقه العمل. غادي نخلط المكونات تاعي ونتحصل على عجينه تكون طريه ما تكونش قاصحه. دوك نوري لكم. راكم شوفوا شيرات، انا غادي نستعمل العجان فقط ليضيق الوقت باش ما نطولش عليكم الفيديو. نتوما تنجموا تعجنوها فقط بيديكم، خاش سهله ما تستاهلش الدلك بزاف كيما الخبز تاع الدار. هذه كيما نقولوا حنايا وصفه سهله بزاف. يعني انا هي فقط باه يلمها لي خفيف ويخليها لي شويه طريات ثاني خفيف. هيا لا درنا الفرينه، نديروا شويه ملح كيما راكم تشوفوا الملح، ونخلطوها غير شويه ما حتى نشوفوا الا كان تحتاج ماء اضافي ولا برك عليها. والماء كما قلت لكم خواتاتي شويه دافي، غير باه العجينه تاعنا تطلق روحها خفيف. كما راكم تشوفوا معايا العجينه راهي خاصها شويه ماء، نزيدها شويه ماء ثاني اللي بقى ونزيد نعجنها. كما راكم تشوفوا الشيرات، هايله العجينه تاعنا. كيما راكم تشوفوا راهي تتلصق، ما تخلوهاش تجي ناشفه اللي تجي طريه كيما كتلصق. المهم كيما قلت لكم هي فقط غير تلموها غايه تعجنوها عجنه ولا زوج غير باه تلم روحها. هنا كيما راكم تشوفوا خواتاتي العجينه غادي نخليها ترتاح 20 دقيقه حتى نصف ساعه. يعني ما غاديش نخليها تخمر، هذه العجينه ما فيهاش خماره كما شفتوا، الماء فرينه والملح. اما اللي غادي نخليها ترتاح تطلق روحها العجينه باه من نحلوها ونديروا بها الفطيره تاعنا تطلق روحها بالخف. هذه هي خواتاتي، دوك نزيدو نخلوها ترتاح غايه. شيرات درت العجينه تاعي على سطح العمل. هنا درت غير شويه فرينه ونزيدو نديرو شويه فرينه فوقها كيما هكا، ونغطوها بالسيلوفان. باش نغطيها بالسيلوفان فقط باه ما تكون لناش ديك الطبقه كيما نقولوا حنايا القشره تجي من فوق تجي قاصحه شويه، خاش على الهواء يضرب العجينه تاعنا هكا باه تطلق روحها وصاي. نروحوا نوجدوا الجبن تاعنا. كيما راكم تشوفوا الشيرات، ها ولا الفرماج تاعي شوف كي يجي داير، يجي ناشف. شتو كيفاش داير؟ يعني هذاك الفرماج تاع الحبه ولا الفرماج الطري كيما نقولوا حنا الجبنه الطريه ما يجيكمش فيه هاد الفطائر. يبقى تعرفوا هذا الجبن دوك نوريكم يجي ناشف هكا، يجي كيما نقولوا حنا يتفتت غير لوحده. والطعم تاعه كيما قلت لكم يجي مالح ويجي شباب في الفطيره تاعكم، يجي علامه واحد الطعم. كما راكم تشوفوا الشيرات، ها ولا الجبن تاعي بعد ما فتته ما غاديش نستعمل كاع الكميه، درتها في قابصه. هذه خطره جايه ان شاء الله راني نطيب بها. ولا هذا ثاني تنجموا ديروا فوق السلطه خواتاتي، تنجموا ديروا السلطه تاعكم تكون واجده، تدوا قطع من هذا الجبن تفتوه هكا فوق السلطه يعطيكم طعم شباب بزاف. ها ولا اختي كما نقولوا حنايا الشيرات الجبن تاعنا نديروا له شويه معدنوس. كما قلت لكم ما يحتاجش الملح، وماذا بكم اللي ما يبغيش الملح بزاف، من قلت لكم الجبن هو مالح، العجينه تاعكم تنجموا تنقصوا لها الملح. هنا نخلطوا هنايا المعدنوس تاعنا مع الفرماج تاعنا يجي له هذا الشكل كما راكم تشوفوا. وكما قلت لكم العجينه تاعي راهي تطلق في روحها، مي توجد روحها ان شاء الله غادي نقطعها ونوريكم التقطاع تاعها كيفاش يجي داير.
هنايا شريت بعد ما ريحت العجينه تاعنا غادي نقطعها كيما هكا باه نشكل كويرات صغيره باه تسهل عليا عمليه فتح العجين. نشكلوها على هذا الشكل، غير بالعقل نضربوها مع سطح العمل كيما هكا، غير بالعقل حتى نكوروها ونحصلوا على دائره على هذا الشكل، حاجه خفيفه ماشي صعيبه كيما هكا. نواصلوا حتى نكملوا الكميه تاعنا كاع. كما راكم تشوفوا الشيرات هايله الكويرات تاعنا خليناهم يريحوا، غادي نزيد نخليهم يريحوا 10 دقائق ولا ربع ساعه. كل ما تخلوا العجين يريح كل ما ينحل معكم غايه بزاف، ينحل معكم بالساهل. كما راكم تشوفوا العجينه تقعد طريه وشابه من الداخل، هذا هو سر النجاح العجين. نديروا على سطح المكتب شويه فرينه، نزيدوا ثاني شويه فرينه فوق الدائره تاعنا فوق الكويره تاعنا ونحلو حتى نحصلوا على خبزه تكون رقيقه. كما نقول حنايا السمك تاع العجينه تاعنا غادي تكون رقيقه باه تجينا شابه وما تجيناش معجنه من الداخل. ودروك الشيرات غادي ندير غير شويه زيت من الداخل بالفرشات كما راكم تشوفوا، نطلي عليها فقط قطرات من الزيت ماشي حاجه كبيره، هي هكا باش يجينا واحد الطراوه من الداخل تاع العجينه، هي كيما هكا حاجه خفيفه. ومن بعد تشوفوا السمك تاع العجينه تجي رقيقه، ومن بعد نديروا شويه فرماج بالمعدنوس نديروا في وسط العجينه تاعنا ونشكلوها على شكل مربع، يعني غادي كما نقولوا حنايا نبلعوها بتولي كالبريه حنا نقولوا هكا كيما هكا. ونديروا تاني شويه زيت هكا باه العجينه تاعنا تشد مع اختها هكا باش ما تنحلناش من غادي نعاود نحلوها بالحله تاع العجينه كيما هكا كيما هكا باش نتحصلوا على شكل مستطيل. وهنا في المقله تاعي نديروا غير شويه زيت كما شفتوا غير بالفرشات ماشي حاجه، ونحطوا الفطيره تاعنا طيب الداخل كيما هكا بالعقل عليها، وتكون النار تكون هاديه يعني تكون النار ماشي زايده كما راكم تشوفوها. ولا الشكل تاع الفطيره تاعنا تجي شابه، مما تكثروها الزيت غتجيكم ناشفه تجيكم شابه، كنت تكثروها الزيت تجيكم مزيته. من الاحسن غير بالفرشات يكون احسن. نوصلوا الشيلات كاع باه نكمل الخبيزات كيما هكا، نكمل كاع الخبيزات تاعي ونشكلهم بنفس الطريقه ونفس الشكل. نتحصلوا على عجينه تكون كما نقولوا حنا خبزه تكون رقيقه السمك، ونديروا لها الزيت كما راكم تشوفوا حاجه خفيفه، ونعمروها بالفرماج. من بعد نشكلوها على شكل مربع كيما هكا ونطيبوها في المقلاة تاعنا، ونكملوا ان شاء الله خبيزات كاع تاعنا ونوريكم الشكل النهائي تاع الفطائر تاعنا. كما راكم تشوفوا خواتاتي في المقلاة تجيكم مروعه. شوفوا الانتفاخ اللي تحصل عليه الحبه على كما راكم تشوفوا الشيرات هايله الفطائر التركيه تاعنا. شوفوا كيفاش دايره، نقطع معكم حبه بسم الله تسمعوا تجي مقرمشه وتجي شابه والله تجي علامه. حتى المولي كنت ناكلهم عندهم في الاتراك كانت تعجبني. شوف وتجي محشيه بالجبن، شوف تجي روعه. شوفوا ننصحكم بها خواتاتي والله، حتى المولي عجبتني وليت كل مره نديرها. شفتوا كيفاش ساهله، فرينه شويه ملح وشويه ماء تدركيها وتخليها تنزل، تقطعيها بعدا بالفرينه تحليها، ومن بعد تعمريها بالفرماج تاعك وتطليها بالزيت كما قلت لكم. ايوا وطيبوها حبه حبه على رواحكم تجي زعما كما نقول لكم. كيما راكم تشوفوا خواتاتي وصلنا الى نهايه هذا الفيديو. هايله فطائر التركيه تاعنا، كاين اللي يديرها شكل دائري، كاين اللي يديرها شكل هلال، كاين كل وحده كيفاش تشكلها. انا درتها مربعات كيما موالفين تاعنا تاع المحاجب تاعنا تاع البلاد، بصح ثاني كاين بزاف نساء هنا جارتي ثاني ديرها هكا مربعه حاجه خفيفه. هي وصلنا الى نهايه الفيديو. ان شاء الله خواتاتي تكون عجبتكم هذه الوصفه تاع فطائر تركيه بالجبن الماعز، الجبن الابيض المالح وشويه معدنوس من الداخل. نقول لكم خواتاتي نلقاكم ان شاء الله في وصفه من الوصفات مالحه او حلوه ان شاء الله، ولا نلقاكم في جوله من الجولات او في نشارككم ثاني مشترياتي ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا خواتاتي وصلنا الى نهايه الفيديو. اللي موالف معايا نقول له ما ينسانيش فقط بالبصمات، واللي جا جديد نقول له مرحبا والف مرحبا. فقط ما ينساش تفعيل الجرس لكي يصله جديد،
وان شاء الله يا ربي الا عجبتكم الوصفه تشاركوها مع الحباب تاعكم ولا مع خواتاتكم ولا مع صحاباتكم. لا عجبتكم ان شاء الله خواتاتي كتبوا لي في التعليقات، راني نجرب معكم وصفات جديده ومن بلدان مختلفه. نتلاقاكم على خير، تهلاو في رواحكم، صحه فطوركم، سلامه.